قصيدة بلقيس للشاعر السوري نزار قباني. هي قصيدة في رثاء زوجته بلقيس العراقية التي كانت تعمل موظفة في السفارة العراقية في بيروت، وقد فجرت السفارة عام 1981، وكانت من ضمن الضحايا بلقيس زوجة نزار قباني. كتب يقول: شكرا لكم شكرا لكم، فحبيبتي قتلت وصار بوسعكم أن تشربوا كأسا على قبر الشهيدة، وقصيدتي اغتيلت، وهل من أمة في الأرض إلا نحن تغتال القصيدة. بلقيس كانت أجمل الملكات في تاريخ بابل. بلقيس كانت أطول النخلات في أرض العراق. كانت إذا تمشي ترافقها طواويس وتتبعها أيائل. بلقيس يا وجعي ويا وجع القصيدة حين تلمسها الأنامل. هل يا ترى من بعد شعرك سوف ترتفع السنابل؟ يا نينوى الخضراء، يا غجرية الشقراء، يا أمواج دجلة تلبس في الربيع بساقها أحلى الخلاخل. قتلوك يا بلقيس. أية أمة عربية تلك التي تغتال أصوات البلابل؟ أين السموأل والمهلهل والغضاريف الأوائل؟ فقبائل أكلت قبائل، وثعالب قتلت ثعالب، وعناكب قتلت عناكب. قسما بعينيك اللتين إليهما تأوي ملايين الكواكب. سأقول يا قمري عن العرب العجائب، فهل البطولة كذبة عربية أم مثلنا التاريخ كاذب؟ بلقيس لا تتغيبي عني، فإن الشمس بعدك لا تضيء علي السواحل. سأقول في التحقيق إن اللص أصبح يرتدي ثوب المقاتل، وأقول في التحقيق إن القائد الموهوب أصبح كالمقاول، وأقول إن حكاية الإشعاع أسخف نكتة قيلت، فنحن قبيلة بين القبائل. هذا هو التاريخ يا بلقيس. كيف يفرق الإنسان ما بين الحدائق والمزابل؟ بلقيس أيتها الشهيدة والقصيدة والمطهرة النقية، سبأ تفتش عن مليكتها، فردي للجماهير التحية. يا أعظم الملكات، يا امرأة تجسد كل أمجاد العصور السومرية. بلقيس يا عصفورة الأحلى، ويا أيقونة الأغلى، ويا دمعا تناثر فوق خد المجدلية. أترى ظلمتك إذ نقلتك ذات يوم من ضفاف الأعظمية؟ بيروت تقتل كل يوم واحدا منا، وتبحث كل يوم عن ضحية، والموت في فنجان قهوتنا، وفي مفتاح شقتنا، وفي أزهار شرفتنا، وفي ورق الجرائد والحروف الأبجدية. ها نحن يا بلقيس ندخل مرة أخرى لعصر الجاهلية. ها نحن ندخل في التوحش والتخلف والبشاعة والوضاعة. ندخل مرة أخرى عصور البربرية، حيث الكتابة رحلة بين الشظية والشظية، حيث اغتيال فراشة في حقلها صار القضية. هل تعرفون حبيبتي بلقيس؟ فهي أهم ما كتبوه في كتب الغرام. كانت مزيجا رائعا بين القطيفة والرخام. كان البنفسج بين عينيها ينام ولا ينام. بلقيس يا عطرا بذاكرتي، ويا قبرا يسافر في الغمام. قتلوك في بيروت مثل أي غزالة من بعد ما قتلوا الكلام. بلقيس ليست هذه مرثية، لكن على العرب السلام. بلقيس مشتاقون مشتاقون مشتاقون، والبيت الصغير يسائل عن أميرته المعطرة الذيول. نصغي إلى الأخبار والأخبار غامضة ولا تروي فضول. بلقيس مذبوحون حتى العظم، والأولاد لا يدرون ما يجري، ولا أدري أنا ماذا أقول. هل تقرعين الباب بعد دقائق؟ هل تخلعين المعطف الشتوي؟ هل تأتين باسمة وناظرة ومشرقة كأزهار الحقول؟ بلقيس إن ذروعك الخضراء ما زالت على الحيطان باكية، ووجهك لم يزل متنقلا بين المرايا والستائر. بلقيس مطعونون مطعونون في الأعماق، والأحداق يسكنها الذهول. بلقيس كيف أخذت أيامي وأحلامي وألغيت الحدائق والفضول. يا زوجتي وحبيبتي وقصيدتي وضياء عيني،
قد كنت عصفور الجميل، فكيف هربت يا بلقيس مني؟ بلقيس: هذا موعد الشاي العراقي المعطر والمعطق كالسلافة، فمن ذا الذي سيوزع الأقداح أيتها الزرافة؟ ومن ذا الذي نقل الفرات لبيتنا وورود دجلة والرصافة؟ بلقيس: إن الحزن يثقبني، وبيروت التي قتلتك لا تدري جريمتها، وبيروت التي عشقتك تجهل أنها قتلت عشيقتها وأطفأت القمر. بلقيس: يا بلقيس يا بلقيس، كل غمامة تبكي عليك، فمن ترى يبكي علي؟ بلقيس: كيف رحلت صامتة ولم تصغي بيديك على يدي؟ بلقيس: كيف تركتنا في الريح نرجف مثل أوراق الشجر، وتركتنا نحن الثلاثة ضائعين كريشة تحت المطر؟ أتراكي ما فكرت بي، وأنا الذي يحتاج حبك مثل زينب أو عمر؟ بلقيس: يا كنزا خرافيا، ويا رمحا عراقيا، وغابة خيزران، يا من تحديت النجوم ترفعا، من أين جئت بكل هذا العنفوان؟ بلقيس: أيتها الصديقة والرقيقة مثل زهرة أكحوان، ضاقت بنا بيروت، ضاق البحر، ضاق بنا المكان. بلقيس: ما أنت التي تتقررين، فما لبلقيس اثنتان.